طب يا جدعان شكل ميمو مخلص البيك. خلصها والله. اصل معلش يعني بعد الدس اللي هنتكلم عنه دوت، انا لو مكان زازا هطلع اقول الله يسامحك وما ردي. والله لو انا اللي اتعمل عليا الدس ده انا مش طالع من بيتي اسبوع. دس معتبر حرفيا في كل حاجه انت عايزها. دور على بانشات موجود، داتا موجود، سكيلز مفيش اكتر من عند ميمو. فيلا بينا نبدا عشان ما اطولش عليك. ازيك يا حبيبي اخوك عامل ايه؟ ميمو رد على الدسين بتوع زياد زازا بديس تراك 8 دقايق. الرجاله دي لو صبرنا عليها شويه هنلاقيهم بينزلوا اغاني زي ام كلثوم كده. المهم يلا نتكلم عن ديس اسمه بهمان. بهمان دي اسم مستشفى امراض نفسيه في حلوان. يومك مش فايت بايت في الاستوديو، الفرق بيننا باين في النتايج. دخلت ميمك تعرفك انه مش جاي يهزر، وبيبتدي التراك برمية صايعه في الليركس، فايت وبايت وباين وهكذا يعني. الفرق بيننا باين في النتايج. نزلت 2 واحد ما جاش والتاني خايب. بيتريق على ديسات زياد زازا اللي نزلوا لانهم ما كانوش في نفس مستوى ديس ميمو الاول. قلتها لكم خليته يعمل مزيكا اطول من 3 دقايق. قولوا لي هايل. البار ده ضحكني فشخ الحقيقه، وحقيقه عامه زازا اغلب تراكاته اقل من 3 دقايق. هما الديسين دول بس اللي نزلوا كانوا 5 و6 دقايق، فهو بيترول عليه يعني. الدسات بازا ما قالش بانشن على بعضهم في التراك. بازا جهله دي حقيقه الصراحه. في ديس فتح كلام زازا يعتبر ما جاش. كان عامل ديس كله داتا، والله اعلم اصلا كانت حقيقيه ولا لا. مفيش بانشات خالص، فالديس كان ضعيف يعني. اوحش من معظم مشاكله. فازا في التراكين جاي في تحرش يا اسطى، ده مش راب ولا. اتفق برضو مع ميمو لان زازا في الديسين اللي عملهم كان بيقول براك كتير قوي من النوع ده، وده مش راب. دي شاوت اوت لابي يوسف لان عنده البوم اسمه كده. مش راب ولا سكيلز ولا تراب ولا باتلز ولا كلام ولا دريل كده نمل. عجبني تقسيمه البارات هنا، وانه بيعمل سلانج في الليركس عشان يخليها تراي مع القافيه. صايع فشخ ميمو برضه. وشكل البيف ده اصلا خلص لصالحه من قبل ما اكمل الديس. كنت يا اسطى احترم سنك وما تقولش اورا تاني، قال لك كبيرك يزعل منك. انا اتمديت فجبته زيت. معرفش ميمو قصده ايه هنا الصراحه، بس كل اللي جه في دماغي هو مروان بابلو عشان عنده تراك بنفس الليزم. زيت مكان احسن لك انت ريت. مين صاحبك المقنع يا اسطى؟ ده مش صوت توليت. بيدس تركو كمان في السكه كده، وبيقول يعني عليه ان هو مهمش ومحدش عارفه. انك من ابويا ظابط ولا عشان ابوك ما كانش ظابط؟ الاداء عندك في البيت. يا لهوي على البانش وحلاوته، جامد فشخ. ميمو مودي قوي في الدس ده لحد دلوقتي، وشكل كده حاسسها ده احسن دس ميمو عمله طول كاريره يعني، لو كمل على نفس المستوى. ما كده ابوك والسونس في بينهم حاجات مشابهه. هفضل بيقول ان ابوه كان بيصبحه ويمسيه بعلقه، فكده السونس يعتبر ابوه هو كمان. في اشاره يعني لخناقه زازا مع معدي تاور المافيا والحوارات بتاعته مع حسين. مش هفرقك. بنشاطك من على الفيس مكتوب بعديها قصف جبهه، فطلع بيتي وبيتك. بيترول على بانشات زازا وبيقولوا انها كليشيه ومنتهيه، زي البوستات اللي على الفيس اللي بتكون مكتوب عليها قصف جبهه. اعرف عنك ايه هتشوف قدام، اصل انت عندك اخت، فالمره دي انا همسك اللسان وامي. ميمو هنا بيهدده في موضوع سيره الاهل ده، بيقول له امسك العقل عشان انت عندك اخت ودي اعراض. المشكله بقى فين؟ ان زازا طلع اتريق على الموضوع ده عنده على انستا، لانه اصلا ما عندوش اخت. انا اكتر حاجه انبهرت بيها في الديس ده اللي احنا عندنا اخت واحنا ما نعرفش. ففيك داتا دي يا ميمو. ما علينا يلا نكمل. بقى سنك الناس في الكومنتات على فتح كلام كانت بتقول بنشاط اكتر منك. ده حقيقي. ديس فتح الكلام كان ضعيف جدا لدرجه ان الناس في الكومنتس كانوا بيقولوا بانشات وهم بيتريقوا على الديس اقوى من اللي كانت في الديس ذات نفسه اصلا. وزازا كان بيمسح الكومنتس دي عشان كان شايفها لجنه بقى وبتاع من ميمو. بس زي ما قلنا قبل كده حوار الليجن ده ما يمشيش على ميمو خالص يعني. حرب نفسيه اول مره يغني في الجونه بوظت له الامسيه. وانت فاكر بيتكلم عن اليوم اللي ميمو نزل فيه ديس 8 غرب وبدايه البيف ما بينهم. زازا ساعتها كان في الجونه وعنده حفله، فميمو بيقول له انه بوظ عليه الليل. انا ضيق فكان معايا اسطى فليكس فازا في اوضه وهيدسوني. افشل ناس بتكتب راب. فليكس كمان دخل في السجن. اوضه وهيدسوني. افشل ناس بتكتب راب ساعدهم يا بسيوني. ازاي في ناس بيسف على زازا وفليكس والبيف عمال يولع ويجر في ناس كتير، ودي اجواء حلوه الصراحه. بس مش كنتوا تاجروها شويه طيب يا جدعان، بدل ما انا مش عارف الحق على الديسات ولا الامتحانات. بتدافع عنك ناس غبيه. المره الجايه هيحط في اغنيته ايه قرانيه. طبعا انا بيتكلم على حوار الحديث الشريف اللي زازا غناه، وللناس اللي ما تعرفوش هو ده. امك ثم امك ما تجيبش التهزيق. نرجع تاني بقى لديس ميمو. قرانيه ما انتوا سكتوا. مره هيشتم ابوه الجايه سته. انا بطول ميمو قصده على زازا فيلم 60 جنيه عشان الدور اللي كان بيعمله شتم فيه ابوه ساعتها. ام الجزمه عشان همته. كل مره انزل وهدف يا محمد ناجي جده. انا بدي ده بصراحه حشو في نص الديس كده. حتى البانش بتاع جده ده يعني مش اقوى حاجه يعني، وتالي عشان كان قايل فوق ابوه وست، قال عشان تبقى في نفس التوبيك يعني. معلومه عشان لو فان غلبان وما بتركز. فازا دافع للتيك توكرز علشان يتجاهلوا الديس. بيرمي داتا على زازا وبيقولوا انه بياكل على الناس حقهم. الله اعلم الصراحه الكلام ده صح ولا غلط. ممكن تبقى داتا فيك زي حوار ان زازا عنده اخت، وممكن برضه يبقى صح. لسه محدش يعرف حاجه. ما تدفع للتيك توكرز كان اولى الموزعين والمخرجين كنت تحاسبهم. بيقول داتا برضه ان زازا بيدفع فلوس للانفلونسرز عشان يتجاهلوا الديس بتاع ميمو. بس دي مش داخله دماغي الصراحه، لان كل ما بفتح التيك توك الاقي ديس ميمو ظاهر وفي فيديوز كتيره معموله عليه. يعني مش ديس يا اسطى، ده فيس يا اسطى، ده انا لسه دوس وبيت جامد.
بيت سويتش حلو قوي بيغفلك بيها، ملهاش بيلد اب ولا اي حاجه، هوب انت تلاقيها في وشك كده على طول. ودي بدايه راوند 2. مش زيك ابوك وامك عيلتك بالكامل، طب امك طب خالتك. بيقول ان سهل يعمل زيه، قام جايب سيره عيلته كلها بقى. واضح ان خلاص الموضوع هيفضل مستمر ما بينهم في حوار الاهل ده، مع ان طبعا ده غلط كبير جدا. فهسيب الكام بار دول عشان الحوار كله مقرف الصراحه. نزلت السن زي وشه غبي مخك مدهون سمنه، وده بيرجع برضه يقرر ان زياد زازا غبي، وبيقول ان مخه مدهون سمنه. مش عارف يعني ايه الصراحه البار ده، بس غالبا يعني انه غبي يعني. اهلي مضايقينك علشان اهلك طلعوا غياب يا زياد، انت مش عم. بيرد عليه بنفس طريقته حرفيا، اسمع كده. اللي بتعمله في البنات يا محمد، كفتك باللبس هل وحدك يا محمد. تمام، هنا بيرد عليه بنفس الطريقه، وقوي البار بتاع اهله طلع غياب ده. ممنوع بتمسك لهم كلمه فيها بيقول انكم تدفعوا لي لجان على طول. لو انا الموضوع ده لو اتثبت يبقى وقعه تقيله فشخ على زازا. بيقولوا ان زازا سجل له ريكات كان بيتفق فيها انه يظبط لجان وبيدفع لهم. بدفعوا لي لجان على طول. لو انا بكتب في تسجيل موجود، لو انا بكتب في اثبات مين بيقول لك انه مش كداب، والحوارات دي ليها اثباتات كتير وسكرينات، بس لحد دلوقتي الداتا اللي اتقالت دي ملهاش لازمه بجنيه، لان محدش شاف السكرينات دي. ممكن بقى لو السكرينات دي اتسربت الكلام ده نزل هيعمل قلب. بقول لاخوك يمسك لسانه مع موديلز كليبك لانه بيبان مدلوق. عارف كمان حقيقي يا ضحكني البانش ده الصراحه، بس ما اعرفش قصده بمين باخوه ده. تاخدش جنيه من بنات وانت كنت عايش مع واحده في بيتها بتصرف عليك بالالف للياء. يا لهوي يا جدعان على الداتا دي، اعراض دي يا جدعان. حد يتكلم زازا خليه يرد على الكلام ده وقتي. عارف بقى تبقى تقيل قوي لو الداتا دي بجد واتثبتت على زازا فعلا. بما انها كانت بتصرف عليك فكلمتها اللي بتمشي بتكون متساوي. حلو قوي البانش ده. هو قال بانشات اقوى منه، بس اللي عجبني فيه التمهيده ليه، وهو مهد له حلو فشخ في الكامبر اللي فات. ان مش على السن بتقول شتايم في الدس بس زي دورك ياض في الفيلم. بيتريق عليه في حته انه عمال يشتم على بطال في الدس بتاعه، وبيشبهه بدوره في الفيلم اللي زازا كان بيشتم فيه برضه. تتقل البن امك وعيالها ازاي ما دي دخلت فيرس مصطفى الجن. ضحكني فشخ البار ده، والمشكله انه حقيقي فعلا. وكده راوند 2 خلص، تعالى بقى ندخل على راوند 3. ايه القرف ده بقت بجد حاجه تقرف. يا زيزي هدي نفسك. طبعا بيتكلم على تراك زازا المعروف ايه القرف ده. زيزي هدي نفسك وعيله تنفخي صدرك مفيش بجنيه. البار ده صايع فشخ وليه معنيين. اللي اقوله انه يقول له هدي نفسك وما تنفخش صدرك، والتاني معنى ديرتي شويه، واللي هو انه قلبه مؤنث عشان كان قال في البدايه يا زيزي. وكمل بقى البار هتلاقي نفسك فهمت الكلام. انا مش بتاع عيال، انت بس بتشف كندريك. حلوه فشخ الصراحه. وفعلا زازا شاف كندريك، وفي كذا حاجه كمان من ساعه ما البيت ده ما بدا. عندك مثلا في الديس التاني تايم كان حاطط بوستر ديفينيشن لمعنى مصطلح، وكندريك برضو كان حاطط الارت ورك بتاع ديس يوفوريا برضو ديفينيشن لمعنى مصطلح. دي حاجه. عندك برضو لما قال على ميمو انه بتاع عيال، كندريك كان قايلها برضو على دريك في البيف بتاعهم. فعجبني الصراحه ان ميمو ذكر الحوار ده. استسهال بختك مال انتو شمال دوست ريكورد على اللاب في اشعال. مش عارف هل دي نكشه على ويجز ولا ايه نظامها الحقيقه. ويجز اصلا ايه داخله بالموضوع؟ ما علينا يلا نكمل. قلت بيف معاك انت واصحابك في الحالات دي بس بقيت بتاع عيال. عكس عليه الاسقاط اللي زازا كان عايز يطلعه عليه بطريقه صايعه فشخ الصراحه. لوجيك ما انتوا ده لا ديل ده دول السقطه اللي حفيت ورا بابلو عشان تاخد اللقطه. بيقولوا ان زازا كان بيجري ورا بابلو عشان ياخد اللقطه، بس الحوار ده مش فاكر كان امتى الحقيقه. ازازه اللي اسرقها ده انا افتح مصنع كازوزه. هو انت فاكر كل الناس بتقبض نفس بيرد على كل البرات اللي زازا كان بيقول عليه فيها حرامي عشان سرق ازازه من الحفله، ورد منطقي الصراحه. ميمو اللي يسرق حاجه اصلا ربنا كرمه ومعاه فلوس ويقدر يشتري الحاجات دي زيك. هو انت فاكر كل الناس ما بتحاسبش بروديوسرز. ممكن اكل من بيقولوا ان زازا بياكل فلوس على البروديوسرز اللي بيشتغل معاهم. بقى بيو كان السي اي او. لو التلاته بيكتبوا كان زمانها كي او يا زيزي. جامد فشخ البانش ده. بيرد على زازا لما قال انتوا ثلاثة باتل ارميني يا بطة راكبه جايلك من وكان قصده ان سانتا وميمو وابيو هم اللي كتبوا ديس 8 غرب، وكلام زي الفل من ميمو يعني. فعلا الثلاثه لو كانوا كتبوا ديس عليه فعلا كان زمان البيف ده خلصان من اول راوند اصلا. وكي او دي اسم التراك لاحمد سانتا، فبيديله شوت اوت. عارف ماشي بالكربون دار ودار هي ميجا ترون. افتح قوس زود ديلو. عجبني قوي الفلو هنا والطريقه اللي ميمو رص بيها البراف. افتح قوس زود ديلو. ناقص يسرق القتل فتسرق ايفوريا من كندريك. مش وزي ما حكيت لك فوق على حوار زازا وكندريك دوت، هنا ميمو بياكد لك الموضوع. فتسرق ايفوريا من كندريك مش لايق. انا المزيكا من كارتي مش ودي حقيقه برضه، وكل عارف ان زازا بيشف كارت، اظن ما علاش خلاف دي. مش رايقه فطبيعي ان الوالد ظابط اكتر حاجه تضايقك. ميمو فرش البانش حلو قوي الصراحه، وقام ملبسها له. وده اللي زازا في الديسات بتاعته اتكلم وذكر ان ابو ميمو ظابط اكتر من مره. كده بقى الفرق ليا حاسس نفسي احمد سانتا في قصه 2 بنمنع الكلام. طالما بيدي شوت اوت لاحمد سانتا اللي كان عامل ديس يمنع الكلام. غلط في منطقه كامله. مدينه نصر اخواتي ميدان الساعه 7:10 الزهراء 4. بيركبوا الغلط، لان لو تفتكر زازا غلط في مدينه نصر في الديس بتاعه. ده اللي اتقال. ما انت شاب مدينة
اتنص خالص وابن ناس كتير من الناس صارت كانت في التراب. نرجع تاني للدس. اللي باش مقطع طب اسرق كارتي ماشي اللي دخل مجدي شطه. حلوه قوي من ميمو دي، بترول على زازا لانه سرق البرده. بس عايزه تشوفك ميت وهسمعك كلام ميت لبس عليه لي بصمه اخر من مكالمه متسربه لمجدي شطه. اصلا عاجبني ميمو الصراحه في الدس ده فشخ. كل ده ولسه اصلا فاضل 3 دقايق في الدس، يعني ده تراك تاني اصلا. سقوا قرف هسيبكوا مرض هدسك تاني ليك الشرف. انا البرده فكرني بالبيف اللي كان بين المكسيك وسينيك لما كانوا بيبداوا الدس بمزاجك زفت وهكذا. 8 غرب خليتك تكتب 5 دسات كلهم زي الخرا بعد 8 غرب. بيقولوا ان زازا اصلا كاتب عليه 5 دسات واوريدي زياد زازا نزل 3 فكده لسه فاضل 2 مع لسه. اللي نزل بوست بتاع مقاطعه الناس قالت له خد هنا الفازه ادرك ان شكله يتريق عليه في حته انه رد على دس 8 غرب البوست دي. حقه الصراحه، ما فيش حد يعمل كده يعني. الراجل منزل عليك دس تقيل، يوم ما ترد بستوري بوست. مين اللي سوحك عليا يا زيزي ما انت عارفه مهما قلتي عني داتا فيك محدش صدقك. بيقول ان كل الداتا اللي زازا قالها في دساته فيك. الصراحه دي مستبعده الصراحه، لان في داتا كتيره زازا قالها والناس كلها عارفه انها حقيقيه. وبتتكلم في المقاطعه ليه وانت بتقبض من شيلها 6 ايام بيقول له مالكش عين تتكلم عن المقاطعه وانت بتقبض منها. وهنا بيرد على زازا لما قال له على حوار اعلان دوريتوس اللي ميمو كان عامله للمقاطعه برضه. طب تقبض من شيلها 6 ايام بتكتب عني ايه فاكرني فيلم. حلو البرده رابط بين الفيلم اللي هو 6 ايام و6 ايام كتب فيهم الدس. عني ايه فاكرني فيلم. تبعت بورك وبنجو بيدسوني من الغل. انا شارك بورك ده اللي هو تورك وبنجو اللي هو كينج. اتكلم على لوكا قال له الحقني عندي حفله خايف السونس يقفش. جامد ده. ميمو بيرمي داتا جديده خالص على زازا. بيقولوا انه بعد خناقه زازا ومعادي طاوم مافيا جاله حفله في المعادي فخاف ينزل هناك لوحده عشان حسين ما يشبطش فيه، فاتكلم لوكا عشان ينزل يامن عليه يعني وكده. لوكا عشان متقدر ومظبوط جوه المعادي بعت له ناس من العرب دخلوه. بيقولوا ان لوكا ساعده فعلا في الموقف ده وبعت له ناس عشان يعرف يدخلوه الحفله. قطع مع علي لوكا بعد ما خد منه مصلحته اثبت ليكم جهله فاكر. بيقول لك بقى انه بعد الموقف الجدع اللي لوكا عمله مع زازا ده قام زازا قاطع معاه. ما اعرفش الصراحه حقيقه الداتا دي. جهله فاكر نفسه عالم فيزياء نزل تيك توك كايه كابشن فيها اي ام ليسبيان. حلو فشخ البرده. عجبني ان ميمو متابع كل سقطه ولقطه لزازا دلوقتي. مش محتاجه ادسك انت عايز ثيرابي. الاخ عنده ازمه في الهويه الجنسيه. واضح البنش مش هقول فيه حاجه يعني. خرجوا مني السايكوباتي كل الداتا اللي قلتها ترك قالها قبلك ودي مش. بيقولوا ان زازا واخد كل الداتا اللي قالها في ديساته دي من ديس تركي. محمد فتح دماغك ولا القسطنطينيه ما قلتش كلمه فيك عليك ما تمثلش. حلو فشخ البرده. بيشبه نفسه بمحمد الفاتح وده الراجل اللي فتح القسطنطينيه بيرميها في نفس السكه انه هيفتح دماغه. يا الطريه ازاي مثلت في يانجو صاحبتك فلسطينيه يا اسطى انا الاسطوره. البانش ده حلو فشخ. بس ده لو فعلا زازا صاحبته فلسطينيه ومحدش يعرف المعلومات دي، محدش يعرف ان زياد زازا مصاحب اصلا، واظن محدش مهتم فاهم، مع احترامي لزازا اكيد يعني. المهم برضو الكلام راح في حته الولاء والمقاطعه. رد فيكم ومش رد لا ده بولت اي حد بيدافع عن فوز عبيط وعامل مولد. بيتريق على الفانز بتوع زازا بطريقه مضحكه الصراحه، بس في نفس الوقت غبيه. في فانز عند زازا بتسمعك يا اسطى انت كمان، ده غير ان البلد كلها عامله مولد اصلا يعني. وبرضو فانزك انت شخصيا في منهم اللي عامل مولد. يا اسطى ازاي فانا ما اتمناش ابقى انت واستعر ان ابقى زياد تايم. بص يا اسطى انا بيرد على بار زازا كان قايله في الدس بتاعه. تبقى انا وبس كده الدس خلص بعد 3 راوندات تقال. هم مش كلهم في ليفل الوحش يعني، بس هو بارول الدس جامد. بس كان هيبقى اجمد لو كان مدته اقل. اصل يا اسطى معلش ايه 8 دقايق دي ده جدع. وانا بسمع الدس في النص كده ظهر لي اعلان انت متخيل. ففي رايي لو كان 3 4 5 دقايق يعني كان هيبقى 100 فل و10. واظن دي هتكون نهايه البيف ما بينهم يعني، لان زازا صعب فشخ انه يرد على حاجه زي دي. وغير كده اصلا ميمو لو زازا رد وهو ما ردش فهيفضل كسبان برضه. الراجل كسب راوندين لحد دلوقتي. وبس كده يا صاحبي، لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والسبسكرايب.